40 شجرة ديال التويه تقلعات بهذا ال mini pelle من الجدر، حيت كانوا شادين واحد المساحة كبيرة في هاد الجرده. بلاصتي les rampes بلاصتهم. اللي غادي نحمل بهم ال mini pelle في الكاميونيطه. هاد les rampes واخا د الالومنيوم راهم كيهزو 2 طون. قبل ما تبدا هاد العملية بغيت نوريك كيفاش كان هاد الحيط الاخضر اللي كان شاد البلاصة وكيخرج عند الجار، كيطلب l'entretien بزاف لصاحب المنزل، يعني خاصو يطييه كل مرة ولا يطلب الخدمة ديال شي شركة اللي دير هاد العمليه. هذاك الشيء علاش قرر يحيدو une fois pour toutes باش يتسيبارا ب un grillage rigide équipé ب les panneaux occultants اللي تعزل وتحيد ال vis-à-vis بينه وبين الجار، في نفس الوقت يربح مساحة كبيرة في الجرده ديالو. راها كانت واكله فوق من المتر ونص ديال العرض على شي تقريبا 23 متر linéaires. هاد التويه اللي تقلعت دابا في 2025 راها تزرعات في الارض في 2012. اكبر وحده فيهم كي dépasser le tronc principal ديالها شي تقريبا 100 centimètres de diamètre. داكشي علاش اختاريت la façon la plus efficace هي l'intervention ب la mini pelle، ومنها غادي تكراطا بها هاد ال terrain اللي مايل، كيف كتسمى une remise à niveau du terrain. هاد المرحلة غادي تجي مورا ال dessouchage و l'évacuation. شوف، بقات غير واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. هانت غابة. دابا كيتقطعوا les souches باش كيبقاو les racines بوحدهم، وهادو اللي بغيت نصاوبو منهم خطوات ولا غادي يطحنوا directement بالماكينه. بلاصة la remorque كتخدم اليوم. تكون في الكاميونيطه ال mini pelle كندير روموركا بال renfort. Normalement كنبروي قبل ما نيفاكيو، يعني كنطحنو قبل ما نشارجي. قررت نطحنو في بلاصة اخرى باش نخلي المساحة لل mini pelle فين تخدم وتواطي الارض، واخا شتا فاميليا مصعبه عليا هاد العمليه. الحمد لله on doit s'adapter مع كاع les conditions. ها واجدتو لهاد الجهة ديال الغابة ديالي باش غنطحنو هنا. ها البياخي الثاني واجد، يا الله. يلا الاتساع اللي كتخلي. كانت واكله هاد العرض كامل اللي تقريبا شي متر ونص ديال العرض على شي 23 متر linéaires. يا الله، اجي نحيد هذا. شو التقبل؟ كنخوي ال maximum وغندوز نحيد godet اللي عنده سنان ديال la mini pelle اللي هو اللي قلعت به الشجر. مع العلم ان كاين واحد l'accessoire ديال ال mini pelle اللي هو من غير ال grappin، يعني داير بحال la pointe كيديسوشي دغيا مقارنة مع ال godet اللي عنده السنان. ساليت l'évacuation، دزت ركبت ال godet ديال ال curage، كتكراطا به الارض غير من الفوق، جمع بها les déchets verts ونجمع بها ال surplus ديال la terre اللي كيبقى يتجر وانا راجع للورا، باش كيبقى غير داك ال niveau ديال الارض اللي بغيناه، يعني على ال niveau ديال la dalle اللي كاينه autour de la maison. والتراب الزايدة فاميليا راه هو باش كيتسدوا هذوك الحفارين اللي خرجوا منهم السوشات. انت فاميليا كيف كتشوف كيتحط ال godet à ras ولا à fleur مع la dalle، يعني ملي كيتجر ال niveau الاول كتبقى غادي معاه حتى لل grillage. المهم ملي غادي ترجع هاد الارضية plat ومواطيه، المرحلة الجاية خاص يدوز عليها واحد l'enfouisseur de pierres يزيد يميكسي التراب، يعني يتزرع عليها ال gazon هي مواطيه و plat وبلا حفاري. المهم كاين كراطي هاد التراب اللي بقى لاصق اصلا فوق من la dalle باش غادي دوز ديك الساعة للمرحلة ديال ال nettoyage. هاد الوسخ كامل اللي كان هنا. هذا dépôt vert، هادي la mousse اللي كتلصق فوق البيطون. ما حبساتش الرئيس. راه كل 3 سنين كنديروا les traitements ديال les façades باش ما كيوصلوش لهاد القضيه، وإلا وصلوا اصلا لهذا اللون هذا. و déjà تشاركت معكم ديك la prestation شنو ال produit اللي كيحتاجوها. النصيحة ديالي يدير ال nettoyage ديال ال façade ابتداء، يعني كيتابليكا ال produit ابتداء فاش كيبدا يسخن الحال. هادشي الا ما جمعتوش فاميليا غادي يمشي مع les eaux pluviales. اجي انت هنا. العبد ما كيشوفش ولكن الله كيشوف فاميليا. هانت خويا هادي هنايا نرجع للواد الحار نعم سيدي نقية. دابا نرجعو هذا لبلاصتو. شنو خسرنا؟ هاد شوية ديال اللي بقى هنا غادي نجمعو تا هو دابا بلا ريحات. كتشلاه. ها الاولى فين كانت هنا، ها تا ها le sol. بقات دابا غير les préparations des sols. منين غادي ترومبلاسا هاد la ligne ديال ال grillage ب un grillage rigide باش يولي طبق المثيل بحال هذا هنا. بكل شيء كانت هنا شي 40 شجرة. Oui obligé.